يا بنت الكلب وحياة أمي ما حسيت. الحقني يا شيخ زياد، الحقني يا شيخ زياد، الحقني يا شيخ زياد، بنتك الحقني في هنا كمان. بص بص يا شيخ، ابعد انت، اهدى يا جدعان، ابعد انت والله ما هسيبها يا عم. اهدى يا امي، لو ما جت معايا في الاسره متت يا عم. اهدى طيب، لو ما جتش معايا هفكر دماغي يا عم. اوعى بص يا عم، اوعى شخص يا بولا، اوعى يا بولا، اوعى يا بولا، يا بولا يا بولا. انت مش سامعاني ولا ايه؟ البنت دي لازم تقعد عندي لغايه ابوها ما يجي ياخدها. تعالي يا بنت تعالي. ايه انتوا مستغربين كده ليه؟ والواد ده لازم يتربى، لازم يعرف ان بنات الناس مش لعبه، وانها مش هترجع له الا لما تاخد حقها تالت وتالت. انا عارفه انهم يستقوا عليك عشان لوحدك واهلك سايبينك، لكن ما تخافيش، انت من النهارده هتقعدي عندي ومش هتسيبيني خالص. احنا كلنا اهلك، ربنا خلقنا عشان نطبطب على بعض، وبيتي هو بيتك. يلا تعالي معايا. بص في الارض يا، بص في الارض بقول. يلا يلا يا جابر روح بيتك. يلا خد يلا سلام.